Coucou les filles, j'espère que vous allez bien. ان شاء الله الفيديو تاع اليوم تلقاكم بخير. اليوم بدينا بالحلوه تاع العيد. كما راكم تشوفوا جبت لكم في الفيديو تاع اليوم زوج انواع، sablé prestige ب la crème وال caramel و sablé تاني، صابلي عادي mais شنو بريستيج حتى هو يعني mais ماشي بالشوكولا ولا crème، sablé عادي برك بريستيج. نبداو، عندنا pâte وحده bien sûr. نبداو نديرو في les ingrédients اللي هما اربع حبات بيض اللي لازم يكونوا بدرجة حرارة الغرفه، ما لازمش يكونوا باردين، يعني ما لازمش تكونوا جبتوهم من الفريجيدار. هنا نكسروا اربع حبات بيض في récipient ولا باسينه ولا المهم حاجة تكون كبيرة شوية باش هكذا تسهل لكم الخدمه. وقولوا لي نتوما est-ce que بديتو ولا مازال ولا. المهم حنديرو حاجة خفاف برك يعني للفال تاع العيد كيما مداري، bien sûr ما نكتروش. المهم نعاودو نقولوا المقادير. قلت لكم ديروا ربع حبات بيض درجه حرارة الغرفه. نزيدو درت انايا 500 غرام تاع زبده، تكون باطه كيما راكم تشوفوا كبيره. تحبوا تقسموا المقادير، تحبوا ديروا حاجة واحدة برك، ديروا زوج حبات بيض مع 250 غرام تاع زبده. انا vu que درتهم في زوج سما درت 500 غرام. هنايا نديرو زوج كيلات تاع مايزينا، يعني زوج كيسان مايزينا مع كاس تاع sucre glace. هذاك الكاس تاع sucre glace نزيدو له شوية la levure، رشه تاع la levure. ون تشوفوا ديروا كلش على ضربه. تحبوا ديروا la méthode هذيك التقليدية حتى تذوبوا البيض مع الزبدة كيما حبيتوا. السكر ديروا sucre glace باش تجيكم الحلوة بنينه خير وخير، يعني خير من السكر الخشين، واصلا هذاك يطول باش يذوب. هنايا نزيد la vanille مع كاس غير ربع تاع الزيت. قلت لكم انا درت كلش على ضربه ومن بعد بديت نخلط. وشنو ديروا برك في حاجة تكون غامقه كيما درت انا في باسينه ولا في حاجة تكون غامقه باش تسهل لكم العملية. خلطوا كلش، دخلوا كلش في بعضاه كي حتى تولي لكم هكذا كما راكم تشوفوا، تولي لكم كيما la pommade. باش نبداو نزيدو في الفرينه. الفرينة هنايا il faut mieux تغربلوها يعني باش تجيكم الحلوة تاعكم مليحة وما تعجنوهاش. طموها برك يعني حتى تشوفوها تلمت، حبسوا الفرينه، تولي لكم une pâte ما يابسة بزاف ما طرية بزاف كيما راكم تشوفوا هنايا، يعني تكون في المتوسط، ما طرية بزاف ما يابسة بزاف. هنا نقسمها على زوج. قلت لكم راح ندير زوج انواع بها. نقسمها على زوج، النوع الاول نديرو في enfin القسمة الاولى نديرها في sachet ونبدا نخدم directement في القسمة ال deuxième. تحبوا تخلوها تريح خلوها تريح، تحبوا كيما انا directement تبداو ابداو. انا هنا مع العشية درتها، على بالكم الخدمة ومنا والحلوه منا، سما درت كلش على ضربه برك. درتها يومين قبل ومن بعد بديت نديكوريها كامل. هنا ديروا ال papier film باش تسهل لكم العملية. ديروا واحد من التحت وزيدوا واحد من الفوق وبداو تحلوا فيها بالحلال كما راكم تشوفوا. ما ديروها رقيقه ما ديروها خشينه، حلوها في الوسط باش هكذا الحبة تاع صابلي تاعكم ما تجيكم رقيقه بزاف وتجيكم يابسة، ما تجيكم خشينه بزاف وتجيكم معجنه، يعني تجيكم سوا سوا قيس قيس. هنايا قلت لكم افتحوها كامل بالحلال بال papier film باش تجيكم العملية سهلة. ومن بعد نبداو نشكلو فيها كيما حبينا، يعني ال moule اللي حبيتوه. انا درت هاد ال moule تاع les sablés ودرت ال moule ال carré، يعني ما كاش قد البساطة وجاو بزاف ملاح، يعني كما شفتوا في ال début تاع الفيديو. دوك تزيدوا تشوفوا في ال résultat في la fin تاع la vidéo. شوفوا هنايا دهنوا بالبياض تاع البيض. انا هنا راح لي المقطع. دهنوا بالبياض تاع البيض باش يلصق لكم هذاك اللوز، يعني باش كيطيب. هنا درت اللوز مقشر كما راكم تشوفوا، لصقتوه من فوق هذيك الحبة تاع الصابلي. دهنوها بالبياض تاع البيض باش يلصق لكم. لو كان ديروا هكذاك وحده ما راحش يلصق، même يطيب. زعما تقولوا نتوما كي يطيب يلصق، une fois طيب راح يتنحى لكم هذاك اللوز. ما دهنوه بالبيض تاع البيض، bien sûr ديروا له شوية la vanille. تحبوا ديروا كاوكاو ديروا كاوكاو، تحبوا ديروا n'importe quelle حاجة ديروا واش حبيتوا. المهم هنا نكمل كامل الاخرين تاوعي les sablés تاوعي ونروح للنوع الثاني. النوع الثاني درت carré كما راكم تشوفوا، carré simple بزاف، يعني كامل عندنا هاد les moules هادوما. ديروه هكذايا وطيبوه من التحت ومن بعد من الفوق كيما طيبوا كامل les sablés. هنا كي طابولي هامليك، يعني خرجت لي كمية لاباس بها par rapport ل 500 غرام تاع زبدة. خليتهم قلت لكم يومين باش رحت بديت ندير في la décoration تاعهم. هنا كان عندي 250 غرام تاع زبدة تكون طرية، ندير la crème au beurre. من بعد تشوفوا النوع الثالث اللي درت به تاني ولا اللي درتو. ب la crème تاني، c'est pour ça درت la crème شوية بزياده. هنا درت، قلت لكم، la crème au beurre، درت 250 غرام تاع زبده. شوفوا، la crème au beurre كل واحد وكيفاش يحب يديرها. تحبوا ديروها choco، تحبوا ديروها vanille، تحبوا ديروا فيها كاوكاو لداخل، شوكولا، كيما حبيتو. يعني اتفنوا فيها، نوعوا فيها كيما حبيتو. انا درتها vanille، زدت لها غير حلوة الترك كاضافه. هنا نخلطوا قبل هذيك الزبدة باش تذوب لنا شويه، و bien sûr ما تكونش الزبدة باردة باش comme ça تذوب لنا تمتم. زدت شوية vanille باش تروح لنا الريحة تاع الزبده. سيوها بهذه الطريقه، راح تجيكم بزاف بنينه. تحبوا ديروا لها كراميل، ديروا لها كراميل، يعني كيما حبيتو. انا هنايا قلت لكم زدت لها شوية vanille مع زوج مغارف كبار تاع la chantilly. انا vu que هنا مغرفه كانت صغيره، سما درت ربع مغارف صغار. هي ديروا بزوج مغارف كبار تاع la chantilly مع انا درت باطه تاع، قلت لكم، باطه تاع حلوة الترك، زادت لها بنه. يعني حلوة الترك تجي بزاف بنينه في la crème au beurre. هادي زدت هادي تاع شهرزاد، normalement la marque هادي شهرزاد بنينه، ما فيهاش ال pistache. Voilà، ما ديروش اللي فيها ال pistache باش هكذا الحلوة تاعكم كي ديروها في la poche ما تتقطع لكمش. هنا زيدوا خلطوا وديروا sucre glace. Sucre glace ديروا 125 غرام. Voilà، انا كيلت ومن بعد بديت نفرغ بالمغرفه، mais ديروا 125 غرام، يعني 250 غرام تاع زبدة تقابلها 125 غرام تاع sucre glace، وطلعوها bien. زيدوا لها la chantilly هكذا باش تجيكم la crème تاعكم خفيفة وما تقهمش، وثاني باش تروح لها الزبده. هنا طلعوها très très bien بال batteur تاعكم حتى تولي لكم une crème باش تحبسوا. ديروها في la poche à douille bien sûr، وبداو تخدموا بها directement. Même بلا قعدتكم تقدروا تخلوها في الفريجيدار، ما حيصرى والو. هنا شوفوا كيفاش لازم تولي. لازم كي تطلع، كي ترفدوها هكذا بالمغرفه، ما لازمش la crème هذيك تكون طيح. هنا la crème تاعكم راهي واجده. نعمرها في la poche à douille، هادو les poches jetables هادوما، وبداو ديروا في المونتاج تاعكم. هنا نحكموا حبه تاع الصابلي، نديروا لها هكذايا في طروفات هادوما في les bordures، نديروا لها la crème au beurre. شوفوا، تحبوا ما ديروش كراميل، ما ديروش كراميل، تحبوا ديروها كاع ب la crème au beurre. انا vu que ني دايرة وحده كاع ب la crème au beurre، سما حبيت نبدل شوية في ال goût، يعني ما نديرهمش كاع، يجوا يقهموا كنديرهم كامل ب la crème، كريمة الزبده. Voilà، هنا درت كامل في les bordures كما راكم تشوفوا، وفي الوسط درت كراميل. هذه كراميل تتباع normalement 23000 هكذا، كيدير 23000 les supérettes، و vraiment دير لكم كمية بزاف كبيره. انا درت بها هذه ودرت بها les sablés وهكذاك وقعدت لي، يعني فيها كمية لبس بها. كما راكم تشوفوا درت، ما شحيتش، يعني ما درتش حاجة قليله في les sablés تاوعي. هنا نسقمها كامل دوكا بصبعي. هذيك la crème اللي تكون خارجه زايدة كامل نحوها باش تجينا الحبة شابه كي نغلاسيوها، يعني كي نديرو لها شوكولا تجينا الحبة هذيك شابه، bien sûr باش ما تجيناش يعني معوجة و la crème خارجه منها ومنا. نكمل كامل هذوك الحبات الصابلي اللي عندي بنفس الطريقه، la crème في les bordures، الكراميل في الوسط. تحبوا ما ديروش كراميل، ما ديروا، تحبوا ديروا شوكولا تاني ديروا، يعني ماشي obligé ديروا الكراميل. هنايا قلت لكم نكمل كامل الحبات اللي كانوا عندي هكذا بنفس الطريقه، وجات شابه، يعني جات تشهي. سيوها بهاد la façon هادي الا مازال ما بديتوش. Bien sûr سييت كيفاش ندير لكم ال maximum يعني قبل العيد، الله غالب، هذا واش قدرت على خدمة et tout، impossible. هنا كانت عندي chocolat blanc، درت لها حبه واحدة chocolat noir باش عطاتني هاد la couleur هادية، حبيتها تكون la couleur تاع كراميل. نبدا نغلاسي الحلوة تاعي. Chocolat bien sûr دوبتها في bain-marie، كي دابت كامل زدت لها مغرف تاع الزيت باش تعطيني هذيك la brillance. هنا قلت لكم نغلاسي كامل هذوك الحبات. سنيوه درت فيها papier film باش هكذا تسهل لي العملية يعني وما تلصقليش. هنا جبت هاد les feuilles هادو، ما كانوش يبانو، mais la décoration تقعد اختياريه. هاد les feuilles يديروا 13000 عند اللي يبيعوا الحلوه، normalement 13 ولا 15000. وعندي les noisettes، البندق قطعته على زوج ونديرو من الفوق، يعني décoration ما كاش اسهل منها. كي تنشف كامل ندير لها المعجون في les côtés. دوك نوري لكم les côtés، يعني ماشي obligé تكلاسيوهم parce que حنديروا لها المعجون من les côtés، ونديروا لها القطايف اللي كنا حمصناهم déjà. القطايف لازم يكونوا محمصين ومقطعين ولا مهروسين صغار باش هكذا تجينا الحلوة تاعنا شابه. قلت لكم ال décoration يقعد اختياري، ماشي obligé تتقيدوا بهاد ال décoration هديه، يعني ديروا واش حبيتوا ولا ديروا على واش قدرتوا تاني. تحبوا ديروا كاوكاو من الفوق ولا تحبوا ديروا كيما حبيتوا، تحبوا ما ديروا والو، ديروا القطايف les côtés، الاختيار يقعد ليكم. انا عطيت لكم برك idée كيفاش يعني تقدري تزينيها وتخرج لك شابه وباقل تكاليف bien sûr، يعني قطايف ارخص ويكونوا كاينين عندك في رمضان، يعني ما تستعمليهمش. المهم هنايا. هاي ليك ال résultat كيفاش جات، ومن الداخل تاني جات تشهي، دوك تشوفوها مقسومه. نروحو directement النوع الثاني تاع les sablés. هنا في النوع الثاني تاع les sablés قلت لكم درت صابلي تاع بكري اللي جاي بالمعجون، يعني صابلي اللي كامل كامل الجزائريين يحبوه، sablé simple بالمعجون. تحبوا ديروا معجون تاع les fraises ديروا، تحبوا ديروا معجون تاع المشماش ديروا، كيما درت انا درت تاع المشماش. نلصق هذيك الحبه، يعني كمل صابلي تاعي عادي جدا كيما نلصقو، كيما من داري نلصقو les sablés تاعنا. ومن بعد كي نلصق كامل les sablés تاوعي نبدا نرش عليهم sucre glace كيما راكم تشوفوا، نديرو في الصفايه ونرشو sucre glace عليهم من الفوقه. ومن بعد نكملوا التزيين، parce que التزيين ما حاش يحبس غير هنا. تحبوا نتوما تخلوها هكا برك خلوها هكا برك، يعني كيما حبيتو. عاودوا ديروا لها برك المعجون في الوسط. انا حبيت ندير لها كراميل في الوسط، يعني صابلي مكمل قرايته كيما قلت لهم صباح في الدار. المهم هنا في هذوك التقادي تاع الوسط باش ندير au lieu ندير المعجون درت الكراميل مع la feuille d'or. la feuille d'or تقعد اختياريه، تحبوا ديروها تحبوا ما ديروهاش، mais الا درتوها راح تجيكم الحبة تاع صابلي تاعكم بزاف شابه، يعني حتزيد فيها النص هذيك la feuille d'or. تحبوا ديروا ال doré، تحبوا ديروا l'argenté تاني كيما حبيتو، mais ال doré جات شابه بزاف على l'argenté، parce que انا درتهم في زوج، mais عجبتني بال doré كيفاش جات شابه. Voilà les filles، انا presque لحقنا la fin تاع la vidéo. ما تنساوناش ب les j'aime تاعكم. الا راكي جديدة مرحبا بك، restez branchées، مازال كاين des vidéos بزاف شابين. و à la prochaine fois ان شاء الله، وسلام.